تسيبورتي سطيف، سمعتني؟ هم سرقوا التيفو تاعكم اللي جاو ورسوا. تبعني تبعني خوتنا، والله ايه ال mouvement الجزائري طلع مستوى عالي، خطره لي اصبح خطره مولودي. هاد المرة اللي جاو ورسوا سرقوا التيفو تاع سطيف تاع les fidèles وقال انفرنو l'équipe. صدقوني غير مستوى اللي لحقت ليه الحركية في الجزائر ماشي normal صراحه، soit كاع باك شغل ça fait plaisir. بزاف سرقات، بزاف les tifos تسرقوا من الجزائر واخرتها وفاق سطيف. اروح تشوف خويا العزيز، ها وداني هيا بيناتنا، وين راهو الحقاني؟ وين راهو تاع سطيف؟ وين راهو تاع les joueurs؟ والله غير سرقوه والله. هاوليك خوتي تاع les fidèles منا والاخرين تاع ورسو سرقوا منا. ما دارها سطيفي، دارها سطيفي وما حشمش. تحياتنا لوفاق سطيف، ان شاء الله ترجع هذه المدرسة.